بتلفق تهمة لزوجها بأنه هو اللي خطط لخطفها بمشاركة خاطفين تانيين، ولحتى يخلص من هالمشكلة اللي هو فيها بيعطيها لليديا مفتاح الخزنة. باغدان بيستلم أمر نقله الفوري وبيقرر إنه يمشي، بس بعد ما شافها لأولغا بيقرر يتراجع ويروح ليفهم شو هي أسباب النقل. اسكندر بيدور على أنا عند المحترم أرتيمي، بس للأسف ما بيلاقيها. أكيم بيعاقب مانيفا وبيحبسها بالكنيسة القديمة لأنها رفضت تكتب الرسالة. اسكندر بيخرب مخططات أكيم وبيحاول يساعد الأم مانيفا إنها تهرب. فيدا؟ فيدا؟ للأسف. شو في؟ للأسف عم قول، ليش هالمنطقة بالذات عجبته لعمي وقرر إنه يعيش فيها؟ يمكن مضطر. ونحن شو رح نعمل إذا البنت بتمرض أو بيصير لها شي حتى دوا ما عنا؟ ما أنا بحاجة شي. هون المرض بيختفي على هالهوا النظيف، كتير مرضى شفيوا عنا من قبل. ما عم بفهم كيف الدكتور الوحيد بالمدينة بيترك مرضاه وبيروح كرمال المصاري. معقول هالشي؟ الدكتور شوتاف أبداً ما كان عمل هيك. وينه هلا؟ راح على تركيا. هو راح بدعوة من السلطان، وهالشي بالمناسبة شرف كبير. بعدين كمان هو كان معتمد على عمي. الناس شو بدهم يعملوا بحالهم؟ لا صيدلية ولا عيادة. بكفي نق بقى. إذا بدك فيك تضلي بالمدينة. لا، أنا رح أروح معكم. مرحبا حضرة المحترم. أهلين يا بنتي، خير قولي لي شو في؟ أنا عم دور على راهبة اسمها مانيفا وكمان شاب تركي. قلت بسأل إذا سمعت عنهم أو شفتهم. بخصوص الراهبة ما بعرف، بس كان في شاب تركي عم يدور على عروسته. وبتعرف وينه؟ وقت الناس بتجي لهون بسأل ليش إجوا، بس وقت يروحوا ما بسأل، بظن هرب. ولوين ممكن يروح؟ ما بعرف، وما تحاولي لأنه على الأغلب ما رح تعرفي شي. ليش ما حاول؟ ما بعتقد إنه لسه عايش. شو؟ بالظاهر إنه انقتل. نيفانت هيك قال امبارح. بالظاهر ولا قتلوه؟ ما بقدر أكد لك، بس نيفانت قال إنه انقتل. وديني لعند نيفانت. بقدر وديكي، بس ما بظن رح يقلك شي. هو سكران ويا دوب وعم يقدر يرفع راسه، ما رح تستفيدي. طيب على القليلة وين صار هالشي؟ قال لي بالغابة جنب الكنيسة القديمة المهجورة. انت يا بنتي شو علاقتك بهذا الشاب؟ لازم لاقيه ورجعه على بلده. انت متغيرة يا ماريسا، متأكد انه متغير فيكي شي. معقول ما كنت بعرفك منيح؟ كل الناس بتتغير. ممكن شلون؟ انت شلون فكيت ما في حالك؟ داعي تصرخي، انا ما رح اعمل لك اي شيء. انا رح روح، معلش. روح يعني مين ماسكك؟
ممكن آخذ وحدة؟ شو هي؟ فطيرة من هدول اللي عملتيهم. أنت جوعان يعني؟ مم. تفضل. خد قد ما بدك. خد وحدة تانية معلش. اقعد وكل يلا. وليش عم تطلع فيني هيك؟ شو خايف مني؟ أنا ما بخاف من أي حدا، بس ما بعرف ليش حضرتك ربطتيني. ليش بقى؟ وإذا فقت وقمت وذبحتني بالليل شو؟ أنا ولا قصدك أنت؟ اسكندر، اشرب اشرب اشرب. يسلموا إيديكي. كل فطيرة تانية لا تستحي. أنا خلص شبعت، ايه لكن رح آخذ وحدة، كل آخر وحدة. طيب. انت شو اللي جابك لعنا لهون؟ مبين عليك مانك روسي، مو من عنا. شو اللي جابك؟ أنا جيت دور على خطيبتي هون. لهيك لك أنا اجيت. ظريفة؟ نعم؟ العروس عم بقول ظريفة ولا لا؟ إيه، حلوة وبتاخد العقل، شعرها مثل خيوط الذهب ورشيقة، وقت تشوفيها تقولي عنا طير نورس. ايه يا سلام. طيب كيف ضيعتها؟ أخدوها وسرقوها مني من نص قصري. قلت لي أسرى، يعني أنت غني؟ بس بترجاكي ما بدي تقولي لأي حدا إنه أنا بكون ابنه للسلطان. السلطان. يا شاب، الظاهر إنك ضربت رأسك ضربة قوية. ما؟ لا. عن جد أنت مسكين يا ابني. أنت بهالحالة من زمان. حالة شو؟ مو مشكلة، انسى. شلون يعني انسى؟ استنى دقيقة. مين هذا اللي اجى لعندي هلأ؟ خليك قاعد هون وما تتحرك ولا حركة. ها، كمل أكلك وراجعت لك. مفهوم. وقف. شو حبيبتي؟ حضرتك استني هون شوي، بدي رتب البيت. ممكن تسخن هي؟ عم بقول مين اللي جاية، طلع صوت نيك. فيودور عرفناه، بس يا ترى مين هي؟ معقول يكون جاب مرة جديدة؟ مبين أكسانة عن جد مثل ما قالوا ماتت. بروح بسألها. مو حلوة، تايسة لا تحرجيهم. لا يا ستي بدي أحرجهم. مرحبا. هالصبي الصغير الحلو اللي معك مرحبا. نايم؟ مو نايم، هي بنت. هي بنته لفيودور؟ ايه بنته. أكسانة وينها؟ هي عايشة ولا لا؟ مزبوط عايشة. جاية لتعيشي هون صح؟ ايه صحيح.
مع فيودور. أها. يعني مالك حاسة بالخجل؟ ليش؟ شو صار؟ أوه، أنتوا فهمتوني غلط. وشلون ما بدنا نفهمك غير هيك؟ مرة بتعيش مع زوج وحدة تانية بنفس البيت. أوه ماين جود. شو؟ أنا طلبت تستني قدام البيت مع الطفلة لأنه البيت وسخ. رو، صار في هوا برا وخفت على البنت تاخد برد. نحن رح نقعد ناكل هون. عادي هنيك، طعميها. شكرا. شفتي كيف هربت وفاتت على البيت من خجلها؟ ما بعرف هي مين، بس عن جد عيب. وما بعرف هل عيب عليها ولا على فيودور. يعني معقول مرته لساتها عايشة وبيجيب مرة تانية على البيت؟ ايه ليك غريب. شو؟ اجت بنت المدينة المغرورة اللي دايما مناخيرها بالسما، ما لحق يوصل على البيت اجت ركض وراه. ايه خلصنا، حاجتك بكفي لأمنة. ليبوشا أنا ما عم بتلأمن، بس فيودور هلأ بدون مرة وفهمك كفاية. ايه وشو يعني؟ طول عمرها هي وفيودور بيحبوا بعضهم. ايه هذا الحب يلي قضى على أكسانا بالمناسبة. ليبوشا، شو هاد؟ ليبوشا مين هذا؟ شو؟ مين هاد؟ هاد ما في شي، واحد مسكين وإجا لعندي. بقلعه يعني؟ أها. شو هاد الشي؟ فوت لجوا. بعتذر. بعتذر إنه أجيت هيك فجأة، بس كنت بدي أقول لك إنه تهمينك بقتل داريا أليكسيفنا بتمنى ما تكون عملتها. طبعاً لا، شو هالحكي؟ توقعت هيك. فيني ساعدكم بشي؟ ماني بحاجة، لا. اهدي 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 أولغا. شو بك يا تعي حبيبتي؟ أولغا. اهدي. شو؟ سميتوها أولغا؟ خلص خلص خلص، بس يا حبيبتي خلص. خلص حبيبتي، خلص اهدي حبيبتي. طيب. اهدي. أنا رح روح بالإذن. خلص حبيبتي، شو الفايدة منك إذا ما قدرتي تسكتيها للطفلة؟ شو؟ شبك قاعدة؟ هذا الناقص، روحي مثل الكل، يلا روحي. أنا بهتم فيكي. فراو، استني. اسمعيني شوي، روحي لعنده وساعديه بالبنت. أنا ما بقدر أعمل هيك، أنا إنسانة محترمة وما فيني أعيش مع رجال غريب تحت سقف واحد، مشان هيك أنا لازم روح. فيك تاخذني على قسطنطينوف بسرعة؟ لا يا ست، أنا عم استنى ست تانية، لازم هي تدفع لي مصاري. مستعدة أدفع لك ضعف الأجرة. بيتي، بترجاك لو سمحت. إذا الموضوع هيك خلص تفضلي عادي. هيك أحسن بكتير. عم بتصرخي كتير آخر فترة. أنت حارسة حدود ولازم تكوني صبورة وتسمعي كلمة أبوكي. وأخيراً نمتي.
لازم أعمل له سرير صغير. احمليها شوي. أكيد. هاتها عمالك. على مهلك على مهلك، حطي ايدك تحت راسها. ايه مزبوط. روقي روقي روقي. شو صغيرة. مرحبا. أهلين ميرون، بتعرف شو؟ فيودور رجع على الضيعة. ايه من زمان ما عاد شفناه. وهو قاعد ببيته مع إنه عم يدوروا عليه. ايه بس إذا فيودور مو متخبي معناها مو معتبر حاله عامل شيء أو غلطان. مزبوط هالحكي، بس الشرطة عم يفكروا غير هيك. هن أول ما يعرفوا إنه فيودور رجع رح يجوا يعتقلوه من أول وجديد. ونحن كيف رح نعيش بدون زعيم؟ لازم نلاقي حل. شباب، يورملاي وين؟ يورملاي بالدورية، راح مع المجموعة من امبارح المساء. لازم يرجع اليوم. ما عنا وقت نستنى. طيب شو نعمل؟ خلينا نروح لعند فيودور وبنشوف. روحوا يا شباب. روحوا. قديشها صغيرة وحلوة. وبتضحك. لا تقول هيك فيودور. عيونها سود وحلوين مثل الليل. طالعة إلك ولا لأكسانا؟ ما بعرف. لما أطلع عليها بحس حالي مرتاح من جوا، ولا كأنه صار معي شي من قبل. فيدا، أنت لهلأ ما خبرتني شي. وما رح خبرك، ما بدي خوفك. مرحبا فيودور. البنت نايمة. آسفين ما تأخذينا. أهلين بحرس الحدود. مبسوطين برجعتك. حراس الحدود عم يستنوك. تفضل معنا فيودور. كون مطمن. روح أنت، أنا بدير بالي. ما في داعي للسيف. يلا تفضل. بتمنى ما يصير له شي. أحميه كرمال بنته. يا ريت تسمعوا كلامي منيح. أنا ما قربت على داريا كوفشينكن بنوب. يلي قتله ما بعرفه، وكمان ما بعرف ليش انتوا والشرطة شاكين فيني لهالدرجة. ممكن تكون ما قربت عليها، بس بكل بساطة فيك تقتلها من مسافة بعيدة ومن باروتك كمان. فيودور، شافوك بمكان الجريمة وسمعوا صوتين إطلاق نار، والشرطة شاكة إنه أنت اللي قوصت. برجع بعيد كلامي مرة تانية، قوصت على المجرم وهرب. أنا بقسم على هالشي. شباب، انتوا احكموا وقرروا شو بدكن، وأنا عم بستناكن. أنا ما بصدق إنه فيودور قوص على مرة. وإذا صابها من غير ما يقصد؟ شو نحن ما بنعرف فيودور؟ هو رامي خبير ومقاتل، مستحيل تكون رجفة إيده أو تكون عينه خانته. أنا كمان حابب صدق سوتنيك، أنا بعرفه كتير منيح، بس ما بيصير يكون زعيم الحراس. هو شخص مطلوب للشرطة. للأسف الشرطة عنا معروفة إنه ذكية وعادلة وما بتغلط أبداً وما بتتهم حدا ظلم. ايه أنا مصدق فيودور،
هو أكثر من مرة أثبت قديش نزيه ووفي لحرس الحدود. شو رح نقرر؟ مصدقين الزعيم؟ ايه مصدقين. ايه طبعا بنصدق. طبعا. فيودور نحن مصدقينك. شكراً لكم. وإذا الشرطة بتجي على الضيعة لحتى تعتقله، شو رح نعمل ساعتها؟ ها؟ منخبي لفيودور عنا. حلو هالحكي. يحكي أرخيب صح. شو أول مرة بنعملها؟ منخبي حدا مظلوم؟ صح يا حراس؟ ايه صح. رح نضل نحمي فيودور لبين ما نلاقي القاتل الحقيقي. إلا ما يلاقوه. اسمعوني يا أخواتي، ماريتسا كمان مطلوبة. فيودور، أنت ما بتعرف وين راحت أختك اللي ما بتخاف، ماريسا؟ صدقوني ما بعرف، عن جد ما بعرف. أنا لازم روح هلا. بما أنك ما قتلت لكان ليش كنت هربان؟ وين كنت كل هالمدة؟ أنا كنت بتركيا، كان بدي لاقيها لأكسانا. جبت بنتي وأكسانا ضلت هنيك. ومرت أخوك أولغا أجت لهون لحتى تساعدك بترباية البنت؟ انتبهي على كلامك أحسن ما أصل لسانك. هذا الأمر بيخصني وما بيخص حدا تاني. انتي؟ خير شو بدك؟ فوتيني. ما بصير تفوتي لهون. ليش ممنوع؟ امنا زعلانة لأنك هربتي منا. أمرت إذا بترجعي لهون نقلعك من البوابة. معقول قالت هيك؟ بعد ما رجعت هيك قالت لنا. وين كانت ما حكت؟ لا ما حكت شي أبداً. طلبت منا نختلي وندعي لواحد من دين تاني. مين هو ما بنعرف. واحد من دين تاني؟ ايه انتي روحي هلأ من هون قبل ما حدا يشوفني عم احكي معك. روحي الرب معك. عم تقول قبضوا على بيترو؟ نعم يا بيك، اجوا الشرطة واخذوه. بس أنا هلأ شفت ضوء غرفته شاعل. ممكن يكونوا تركوه يرجع بهالسرعة؟ ما بعرف يا بيك، أنا ما شفته. أنا؟ شو هالتغيير اللي بجنن؟ بس شو عم تعملي هون؟ لبسوكي فستان غالي بس نسوا يطعموكي. مو مزبوط. كيف جيتي لهون؟ السيد بيترو دعاني ووعدني إنه يوديني على تركيا بس اختفى، ما بعرف وينه. وشو بده ياخدك على تركيا؟ لعند يلي بحبه. هيك لكان عندك عريس، ومين هو بالله؟ اسكندر. عن جد؟ اسكندر هو عريسك؟ أكيد بدك تروحي لعنده بأقصى سرعة. معناها رح نروح لعندي على الغرفة ومنفكر كيف رح ساعدك. وأكيد رح نطعميكي لأنه ما بيصير عروسة اسكندر تتغذى على فطيرة مسروقة. مرن على السريع يجيبوا 10 ل2 على غرفتي وبسرعة. بأمرك يا بيك. منروح؟ طيبة؟ كتير. هلأ رح يصير أطيب لسه. أنا جربي. لا، أنا ما بشربها. بس هذا مو أي شي رخيص من عندك، هذا غالي. أنا رح أشرب.
صحتك. انت كتير تغيرتي. عن جد صرتي كتير حلوة. أنا بلشت أفهم اسكندر، مع إنه لساته شاب صغير كتير. عجبتك تركيا؟ ايه كتير. إذا بدك أنا بوصلك لهنيك. عن جد؟ إيه. شكراً لحضرتك. قبل في عندي شرط واحد. شو هو؟ أنت بتروحي معي لليلة. أنا ما فهمت عليك، شو قصدك؟ شو رح تخسري إذا بتونسي زلمة قاعد لحاله مثلي؟ شو؟ أنا لا، أنا ما بقدر، عندي عريس بتركيا. أنا ماني عم بطلب منك تتزوجيني، لكون أنا مو عاجبك. أنا مو هيك الموضوع، أنا ما بقدر. لكان؟ لا، أنا ما بقدر. لو سمحت، لو سمحت ما في داعي. لو سمحت ابعد عني. تفضل فوت. أنا بعتذر بس في حدا بده يشوف حضرتك ضروري. مين هو؟ شخص أجا من تركيا، من عند السلطان. استنيني راجع لك. يا بنت شوفي. مين بتكوني؟ أنا من إغناتوفسكايا، بس لو سمحت لا تخبر جولي خان بيك عني. روقي وطولي بالك، روقي. كيف وصلتي لعنا؟ قصتي هي في واحد باعني للسيد بيترو وهو وعدني يوديني على تركيا، وبعدين اختفى جولي خان. يعني انت بدك تهربي من هون، فهمت عليكي. ايه. تعالي معي، تعالي. لوين؟ تعالي ولا تخافي. يلا رح طلعك من الباب الوراني. انت عن جد رح تساعدني؟ لك ايه، لا تخافي يا مجنونة، بدي هربك. امشي معي. السلام عليكم جولي خان بيك. ألتان؟ من إمتى هون؟ هلأ وصلت. بدي أعرف إذا إجا لهون اسكندر. ليش قررت تدور عليه هون؟ لأنه سافر على روسيا. ما عندي أي فكرة وين ممكن يكون. فكرتك إجيت مشان ماريسا. وماريسا؟ هي إجت معي لهون. شو بك مصدوم يا انكشاري؟ سامحني يا سيد الوريث، بس بما انك اجيت تعال لفرجيك على شغله، مع انك قاطعتني عن عشاء طيب. تعال. صح، أنا خطفت المرأة اللي بتحبها.
كان بدي اياها تصير مرتي وتجيب لي اولاد. بس هي مو هون. وينها ماريسا؟ ما عندي علم، وهلأ ما عاد تلزمني أبداً. ولكان ليش خطفتها؟ النجوم خدعتني. إننا أقنعوني إنه ماريسا رح تجيب لي حاكم العالم. طلع ما فيها تجيب ولد لحدا. شو؟ هي عاقر. أنت من وين بتعرف هالشي؟ هي بنفسها حكت لي، والمنجم المحلي المحترم ما غيره أكد لي هالشي. النجوم خدعوني. قد ضيعت وقت وأنا أركض ورا الحلم، والحلم طلع كذبة كبيرة. شي بزعل. صح هذا الحكي؟ بالمناسبة، بما أنك عم تطالب بالعرش، أنت كمان لازم خلص تكمل وتنساها. السلطان بده نسوان بصحة منيحة بيقدروا يخلفوا له ويجيبوا له أولاد. أنا لازم أمشي. إجيتك قاطعتني عن عشا طيب مع بنت حلوة أحلى بكتير من هديك. يا بيك، أنا سمعت إنك صرت وريث السلطان، الله يطول بعمره. شو؟ إيه، منشكر الله ومنحمده. معناها العرش ما رح يكون من نصيب جولي خان السيء. ما بعرف أنا شورفان، ما بعرف. بس النجوم بيعرفوا يا بيك. شوف حضرتك. شو هاد؟ واحدة من خرايط أيدن بيك. أنت بتعرف تقرأ النجوم؟ بعرف منها شوي، ولسه بدي كتير لأوصل للمعرفة، بس المرحوم أستاذي علمني شوي. قريت بهي الخريطة شو المصير اللي بتتوقعه النجوم لحضرتك. احكي فوراً، وينها؟ لوين راحت؟ عن مين عم تحكي حضرتك؟ شو عن مين عم بحكي؟ البنت الروسية وينها؟ أنا ما بعرف يا بيك، ما شفتها. صدقني. ليش واقفين هون انت وياه اذا ما عم تشوفوا شي لكان؟ روح دور شوف لي اياها وين متخبيه. انت ما توقعت شوفك. عندي خبرية لإلك. حبيب قلبك هون. ألتان؟ ما هو واضح إنه أنت ما بدك حدا غيره. عم يستناك مستقبل عظيم. النجوم عم تتوقع لك السلطة، الشهرة والثروة، وصدقني أهم الناس رح يخضعوا لك يا ألتان بيك. ألتان، خفت لما فقت وما لقيتك.
كنت بعرف ومتأكدة إنك رح ترجع، لهيك كنت عم بستناك. ما كنت بعرف وين رحتي، خفت تكوني تركتيني. السلطان بعتني للاقي اسكندر، ولهيك أنا أجيت. اسكندر ما ضاع، مات هيك عم بيقولوا. شو قلتي ماريسا؟ أنا نفسي مالي مصدقة. مين خبرك هالشي؟ شخص عند المحترم أرتيمي، هو شاف اسكندر وقت قطعين الطرق ذبحوه. حاولت أدور على الجثة بس ما لقيتها. هدول الكلاب بيكونوا خبوا الجثة مشان ما حدا يلاقيها. مسكين يا اسكندر. بتعرفي امبارح فرجوني إنه فوق الإمبراطورية رح تسطع نجمة. شو هي النجمة؟ على الأغلب نجمتي أنا، وما في حدا جنبي. فهمتي شو معنى هالشي؟ رح كون لحالي، وموت اسكندر إثبات لهالشي. معناها فعلاً هلأ إجا وقتي. شو عم تحكي؟ أي نجمة هي ألتان؟ صحيح اسكندر مختفي بس مو ميت، ونحن لازم ندور لنتأكد. أيوة، أنا كتير حابب صدق هالشي مثلك، بس بعتقد إنه الخبر عن موت اسكندر صحيح، والنجوم أكدوا هالشي. أنا مو قدراني أفهمك. أنا بدي روح دور عليه لحالي. تعبت وأنا أستناك. حضرتك بدك يعني؟ إيه. اللي أنت امبارح حكيت مع ألتان؟ أنت صرت بتعرف كل شيء. بعرف. وأنت شو توقعت له بالمستقبل؟ العفو منك يا بيك، بس أنا ماني منجم. شو عم تحكي بلا تواضع؟ طلعت بتعرف تقرا بخرايط النجوم. أنا بس عم أتذكر دروس المرحوم أستاذي أيدن بيك. فهمان عليك شو قلت له بالضبط عن المستقبل؟ هو على حسب يلي شفته، وإذا كانت حساباتي صح، فالنجوم عم يتوقعوا لألتان بيك السلطة والشهرة. السلطة والشهرة. طيب وإذا عم يكذبوا نجومك؟ النجوم ما بيكذبوا يا بيك، بس هنن بيدلوك. ايه، مفهوم. ممكن طريق من هدول يصير لإلي. مفهوم، نادي لي تيموفي. قديش مبسوطة بشوفتك يا بنتي، بس ليش هيك حزينة؟ صاير معك شي؟ اسكندر مختفي. الوريث؟ هذا الشاب اللي كنتي عم تعلميه القتال؟ ايه هو. وريث السلطان اختفى. معقولة هالشغلة؟ إيه لا تقلقي، أكيد بيلاقوه. هو هرب، وين بدي دور عليه ما بعرف. الأمل بسيطة. ضعيف في القصة، وكمان عم بيقولوا ميت. كل هالحراسة ومع هيك الولد اختفى؟ طيب كيف ما انتبهوا له بالقصر؟ طيب هو كيف وصل لهون؟ وأصلاً ليش هرب من تركيا؟ قولي لي، أنا بقدر ساعدك بشي؟ ما فيك تساوي أي شيء. ماريسا، وقفي. وقف.
رح نروح سوا. سامحني يا بيك، أنا التقيت بماريسا هون. أنا فهمان إنه هذا مو سبب لحتى أتأخر على حضرتك، بس أنا سمعت منها خبرية بشعة وبصراحة ما صدقت أذني. عم يقولوا ابن السلطان انقتل هون بروسيا. اسكندر انقتل؟ شو هالحكي؟ كيف وإمتى؟ ما بعرف شلون. بعرف إنه هو إجا على روسيا ومات بهالبلد الغريب. بروسيا سمعت من ألتان. لا، خبريتك كسرت ظهري. كل واحد له طريقه. جهز الأغراض وحضر العرباية، بكرة رح نسافر. بس من دون ما حدا يعرفها. لوين رح نروح؟ على تركيا، لعند مرتي وابني. إيه هذا هو الحكي. شوي وبيكون كل شي جاهز. Ha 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 ha.